الو، كي داير الغزالات ديالي؟ بخير، صحيحه، بخير ان شاء الله. الامور ديالكم كلها تكون مزيانه. اليوم تشوفوني انا خارجه في بيجامه، المود ديال الصهد. انا في الاصل ديالي فار رومي، نستعمل السخونيه. شوف اختي ما سلام عن الصوت. اليوم ان شاء الله غنمشيو عند الطبيب ديال اختي ديال السنان، عندي معاه موعد. اول حاجة غندير تنظيف ومن بعد غنشوف شنو غيقول لي، شنو خاصني وداك التخربيق. المهم مادام الطبيب هذا مزيان، قلت ان شاء الله من نمشي عنده غنشاركو معاكم وغندير انا نشوف الخدمة ديالو كيفاش ونزيد نرد عليكم الاخبار. انتم معايا. المهم تقابلنا مع الطبيب، دابا انا غندير الراديو، ضروري باش نعرف سنيناتي شنو خاصهم. عرفتي ملي درت التنظيف قبل رمضان بشويه، ما قدرتش نستحمل التنظيف، ولا سناني حساسة بزاف. انت جيتي عند احسن دكتور احسن. تخافي. Très bien. Partage par la suite. ما فيش. قولي لي راه كدير كاينه une carie. قهوه. لا، قال لي اسكتي، كنشرب بزاف. كاع. كنشرب بزاف القهوه. كاين كلشي باين، كاين عندنا كاين. كنجيبوها لها من القهوة وعاد تفخوا ليا القهوه. ماشي. donc كاين عندنا هادي وهادي وهادي، بداو فيهم des caries في جديرات. En position la 34, 35, 36. La 35 ou la 36 fait x2. D'accord. Traitement canalaire et couronne. D'accord. هادي عندنا un composite sur la 14. Très bien. و la 16, 17 دير على point d'interrogation. Très bien. راه عامل عندك اللحم. دابا شحال الوقت باش درتي عندي تحت على قبل رمضان؟ ما دارتوش هي عندك، يلاه. لا، عرفتي على قبل. قبل رمضان. قبل رمضان. ولكن الطبيب ما كانش OK، يعني غير بدا شي شوية ديال ال calcaire. غير هو غنشرح لك علاش دار الدم ديال la sensibilité. Alors كاين السنينات اللي يكون فيها des parties، كاين la racine، la couronne، d'accord. انت مع هذا المشكل ديال اللحم ديال السنان، donc كيهرب لك اللحم ديال السنان على la racine اللي كانت مدرقه، d'accord. ولات عندنا une partie هذيك la racine exposée. Du coup هذيك la partie ديال la racine qui est exposée هي اللي sensible. مورا détartrage. طريقة الطبيب واعر، والله الا عجبني وحق الله. باقي ما دار ليا والو، ولكن التوضيح ديالو وداك الشيء الصراحة واعر. غنخرج ونكمل. انا حيت دايرة تنظيف و صور الطبيب اللي دار لي التنظيف في البحرين، انا نوريكم la carte ديالو. صورة التنظيف اللي دار لي هرت لي سنة لتحت، OK. انا قلت انا غادا على قبل التنظيف، تصدق ما هرت لي سنة لتحت وعمرها ليا، OK. المهم اختي عاودت لي على الطبيب هذا شنو دارت عنده داك الشيء والمشكلة اللي لقات وعالجها وحسيت تحسن كبير، وسبحان الله العظيم كتب لي الله نجي المغرب ونمشي عنده. المهم الاثنين الجاي ان شاء الله عندنا معاه موعد. بقى عندي ثلاثة السوسات، ياك ثلاثة السوسات. عرفتوا ديك اللعيبة تكون تحت اللحم، خاصو لازم يدير ليا تنظيف عميق باش يحيد واحد وضح هذيك اللي قلتي، لكن الكيس اللي تيكون اللي تيدير التآكل في ديال الجذور الاسنان ديال العظم، كيدير التنظيف ديال العظم، التنظيف العميق، عاد كيبدا ينظف معك، كيخدم من الفوق. باش حيت انا اللحم بدا يهرب لي على السنان. ملي كيدير لك التنظيف اللحم كيوقف على حد، ما كيبقاش يهرب، كيوقف واخا كيلتهب واخا كيمرض، كيبقى بلاصتو ما كيتكالش. باش يمنع داك التآكل ديال اللحم. لا تردوا البال، الفيديوهات ديالي قديمة ما تنضحك. OK دابا وليت ما تنضحك، تيبان تنحس. المشكل ديال الفلجه اللي كان عندي، كان عندي المشكل ديال الفلجه، ما خليتش فيه اطباء ومشيت عنده. هذا صعيب لا بصراحة واعر. هو اللي مشيت عنده كيقول لي خاصك تجوي، خاصك تجوي، وهو ما قال لي لا تجوي لا والو، سدها لي. المهم بنات هادشي اللي كاين. تمشي لدا ان شاء الله، ولا دابا نركب ونوريكم carte visite ديالو. المهم غزاله ديالي، هذا دكتور الصرفي حمزه، كاين في المعارف، تقدروا تصوروها من هنا، صوروها من هنا. صراحة اسلوب راقي راقي البنات، انا تعجبني بصراحة الناس اللي عندها اسلوب. rendez-vous جيتي في الوقت كتدخلي، ما كاينش واخا تعطلي شوية كيدخلك، ماشي كيقول لك تسناي تيدوزو هادو اللي قبل منك ولا. تتمشي على الموعد ديالك. حنا تعطلنا كم 20 دقيقة يمكن ايمن. ولا غنمشي؟ تعطلنا، الا مشيو عندنا باغي ناكل، فيه الجوع. تعطلنا تقريبا 20 دقيقه، بصراحة كان الزحام وطلعنا تتبقى نفس الدور ديالك هكا ما خبرت. المهم ان شاء الله اثنين نكمل ندير داكشي اللي قال لي، غادي ليا بنج باش حيت قلت لي اسناني حساسه، اصلا هاد ال deep clean لازم يدير لك البنج. هذا كيبيع بوكادي. التنظيف العميق لازم يدير لك بنج. المهم انتم معايا، فيه الجوع اخوتي. بنات عجبني الاسلوب ديال حتى الممرضات اللي معاه وداكشي، بصراحة تبارك الله العيادة نقية نقية نقيه. اختي عارفاني الا ما كانش داكشي بحال ال système ديال امريكا ما تمشيش عند الطبيب ديال السنان، تنخاف منه. بصراحة غزال. المهم كي قلت لك عندنا الموعد اثنين الجاي ان شاء الله مع 5. دابا شوية غترسل لنا الاسعار ونشوفوا باش نبداو. المهم انا كي قلت لكم ملي كنت تما قلت ليها فمي لازم، حيت ما تلقاش الطبه مزيانين تما. قلت لها منين نجي ان شاء الله والله يكون مسهل نبدا بفمي هو الاول. تهلاو في فمكم. تنشوف بنات عندهم ما ضربت حتى 30 عام وسنان طايحين يعني حاولوا قد ما تقدروا تهتموا بالسنان ديالكم. انا خارجه عليا القهوه، تنشرب قهوة بزاف. ما انتم معايا بنات، جينا المدينة حيت قريبه من الدكتور. المهم من هنا جينا ناخذ برجر، دزت على داك الشوارع القدام من سينما لانكس، ياك لانكس هذيك فين؟ من سينما لانكس وعطيني. قلت لهم الله الله على ايام ملي كنت صغيرة، كنت نضرب من بوشنتوف العمل، نلعبوا في الحمام وفي انا الوالد الله يرحمه والوالده، هبطنا ديما الحد شرينا ما ناكلو داكشي، نمشيو نلعبو مع داك الحمام وديك النافوره ونرجعو عاوتاني على رجلينا. شي محلات تنشوفهم، ذكريات ذكريات في المنطقه. المهم بغيت نقول لك واحد النقطه، ملي جيت المغرب تصور تليفوني ما بقاش يتشارجا مزيان. هاد اللعيبة تنعلق فيها التليفون خسرات الساعه، خدات تاخذ الوقت باش تتشارجا، تنعقل كانت تاخذ معايا 5 دقائق. ما عرفتش ملي تنقرا الميساجات في الواتساب كان تتسمعي من اليسار لليمين، دابا تقلب عندي ولا من اليمين لليسار، كلشي تقلب، ما عرفتش علاش. المهم دابا تنستناو برجر، غندوز عند بنت اختي للدار عندي ومن بعد صافي نطلع للدار. عرفتي على صودات اليوم، واخا هكاك شوية على اول البارح. عطاني بالنص بالنص. طلبت لي برجر بدون بيض. ها؟ غادي يوقف، حيد الماء وخليه. عمو واحد كوكا. ها؟ كوكا لا. عبد عند باش. بغيت بغيت كوكا. يا نعطيك هواي. ها؟ هواي، ما كاينش اختيار اخر، الماء كوكا وهواي. هاي نشرب كوكا. هاك انا ما بغيتش. بلاتي فيه حار. قلت لي ديال الحار. هاك هاك عندي انا، عطيتيني. هذه هذيك الماء ديال الجيب. طاحت لي، قلت لكم ما بقاش خدام. شربنا ساندويتش وقت عمين هنا واعر. ديال الكفتة يجوا عنده اليهود، هذا على اليهود. اليهود. ما مشارك حتى الحالة. دابا في درب عمر، بسم الله. هذاك الحار ديال المغرب تيدير زوين. دابا الخوت تجهيز الرفيسه. اسير سير مبيناش اسير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. رفيسه باش غديرها بدجاج؟ هذاك شنو؟ معز مسمى اللي شفت. لا هذاك مسمى الماكلة رفيسه. مسمى الماكلة. المهم رفيسه كن سمت رفيسه. ديروا حلوة المعلكه كوك كاوكاو. انت طلع ريحته زوين. هذا كاوكاو طحنو. صافي ساليتي كاوكاو؟ ردي بالك. البنات تيجهزوا البيض ديال السمان، ياك بيض السمان؟ بيض السمان. هادي عارفه شنو هي ونسيتها. حبه السوداء. حبه السوداء. ايمان. تمر معمر. لقيتي الدجاجة ولا ما لقيتيهاش؟ لقيت في الفران حطيت. دارت غير شحال. سالات تقول ويلي فين هي الدجاجة؟ وانا كيف كنت كيدير؟ بعيدة عليهم شميت الريحة وانا ما يلا دايرة تحركي. انا وراك زيدي انت كتقلب عليه. المغرب لازم جوج تواصل وقصرية ولا ثلاثة تواصل وقصرية. الحاضر ياكل واللي ما حاضرش ياكل. فيه وكان معمر دور عمرو كتولي سكلان. شوفي شوفي تهبطي بحال ماما صورتي بغيت نشوف. دابا هي بحال هكا هي اش دارت كيسان ياك وقف على رجلك. بنتي. عرفتي يا بنتي عرفتي جميل دار عن صوتنا. باش يدخل لها. تتزيزن. كنت مهدعة كنت تهضر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. محمرة مزمره. بغات تحرك الكوكا تحس كاع ما تحركش كوكا راه غتفرقع عليك مازال ها ما تحركش اما قالت لك تيديروا الاكسسوار ديال العروسة. الدجاجة قبل ما تحترس. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله. كيضرني عا كنضربو انا كي كنحيد يدي كده. دجاج. البنات انا غناكلها مسمن وهذاك الشيء اللي دايرين حلبة، العدس، داكشي، دجاج. اوهو، صري جاهزة. عطيهم الصحة، جات تتشهد. ما يركزوش، ما تركزيش على، voilà، 1 2. ما شاء الله، ما شاء الله. قولوا لي كي جاتكم الرفيس، واش جات زوينة ولا لا؟ لا لا لا. نشوف العدد ديالو واش باينة من التماره ديال هذيك الدجاجه. لا لا لا، مزيان مزيان. مزيان مزيان. او لا لا.